السلام عليكم l'équipe، راكم زين؟ خصناهم يطلعوا شوية. They're live. Awesome. 5 5. اسلام سلام شوف ما بانش فيه. سليم. السلام عليكم. او رابح. السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. ان شاء الله. سليم، ça va شوية؟ لا صافي. شوف سلام normal، سلام هذا هو هكذا في tout le temps هكذا. سلام يمدنا les informations، يمد المعلومات. l'équipe، طلعنا live برك نوريكم عفسه خفيفة ونروحو، ما نطولوش عليكم. واش رانا نبريباريو مع l'équipe تاعنا، واش رانا نوجدو لكم. بارطاجي ميكرو، نقصو نقصو. équipe، partagez لنا ال live برك، طلعوه هنا. هاي انا قلبنا لهم. la surprise. Surprise. ما على بالي علاش، سمحوا لي برك دقيقة. هذا تقاس ولا وشنو؟ انا ما شاء الله السلعة يعني. هضر على روحها اخويا السلعة. Exactement، c'est en plus le black c'est La couleur. La couleur classique. Éclairage là. ماني حنهضر والو اليوم l'équipe، راح نوريكم برك سلعه ونكوبي. اليوم silence. اليوم ما حندير والو، اليوم ما راح نهضر والو، اليوم راح نشعل نوريكم سلعه ونقول لكم السلام عليكم. في فيديو الجايين راح نشعل برك. راح نشعل برك اليوم السلعة. نحي لي سالم تعيش هذيك باطل، الله يستر. Voilà. حطها فوق ال plat ولا حبيت. طلع لي ال plat، طلع لي ال plat، حطها فوق la grille. هاي سخونة déjà، هذا كيسخون. Voilà. شعلوا le four. اسمح لي، شعل لي تشوف رابح la machine. افتح لي الباب مرحبا. لا خاطرك. الله يحفظك خير. Voilà، طفيتو الضو برك نشوفو la flamme كيفاش داير. كنروحو la puissance de flamme. سمحوا لي. شعل المساعين. Voilà، والله flamme تاع ال four. L'équipe، هاد السلعة كامل راح نوريكم كيفاش يتفونكسيونا، كيفاش راح يتفونكسيونا فيها ال fonctionnement تاع ال produit تاعها، les caractéristiques de chaque produit. كل يوم ان شاء الله راح نوجد لكم une vidéo على chaque produit، que ce soit la hotte réfrigérateur ولا la plaque. كي نقول لكم la plaque نقول لكم les modèles كامل تاع la plaque اللي كاينين. كي نقول لكم la haute، نقول لكم la haute كامل les modèles اللي كاينين، OK. كي نقول لكم la machine à laver، نقول لكم كامل les couleurs، les modèles يكونوا كاينين. كي نقولوا ال four، كيف كيف les modèles ولا les couleurs. les couleurs bien sûr. كامل راح نوري لكم les caractéristiques اللي فيهم و le fonctionnement تاعهم، كيفاش تشعلوا ال ventilateur تاعكم، كيفاش تطفيو ال ventilateur، كيفاش تحافظوا على ال produit تاعكم، كيفاش تنيطوايوه وكيفاش تستعملوه. هادو كامل راح نديرهم في des vidéos détaillées، يعني كل فيديو يحكي على produit معين، OK. بارطاجيونا برك le live، بارطاجيو برك le live باش على الاقل يلحق. voilà، هاو réfrigérateur avec un afficheur LED، voilà. C'est un combiné. عندك le bac تاع les contrôles d'humidité هنايا، عارف كي ماكش حاب تشم l'humidité كيما les légumes ساكيت، donc تقدر تكونترولي هنايا باش ما تفسدش العفسة هذيك. وعنده ال multi-air bien sûr، راح يخليك الفريجيدير تاعك نقي كيما نقولوا. ال produit alimentaire تاعك راح يشد لك بزاف، يشد لك سمانه، يشد لك شهر هنايا. normal. وعندك trois bacs تاع ال congélateur تحت، donc تقدر تسيباري الحوايج تاعك à l'aise كاع. déjà بدات البرودة parce que انا شاعلينهم l'équipe، حبينا كل حاجة تكون réelle كيما يقولوا، تكون la réalité. ال congélateur شحال يلحق يسخن ال degré تاعو؟ ال congélateur normalement حتى moins 23. moins 24 je pense. moins 24، voilà. moins 24، moins 24 ما تلقاش في كاع les frigos. les réfrigérateurs ما تلقاش كلش moins 24. 18، moins 20. عفسه مليحة فيه ثاني، c'est تقدر تقلب البيضات، تقدر ترجعهم هكذا، تقدر ترجعهم هنا. فيه poignée هنا، كاين cuisine تاعنا disposition، كاين اللي ما تساعدوش هكذا، donc يقدر يقلبهم. voilà. à l'aise. وهذا c'est du verre trempé، ما يتخبش، ما يتصدر، ما يتواسى. ما يتجرحش هذا، c'est un verre trempé. des fois l'inox، des fois يتعبرز des fois. كذا راح يبقى la façade هذه à vie تقطع كاع. ما facile دير زعما. هذا réfrigérateur c'est haut de gamme، سما باش نحكوا مليح. انا دوك سما شغل كيما يقولوا سليم وسبقني عطاكم كامل les détails هادو. حنا même راح نزيدو ندير لكم une vidéo عليه détaillée، نوريكم كامل les détails اللي فيه، même les produits الاخرين باذن الله كامل راح نورو la démonstration تاعهم، que ce soit تاع la machine à laver، que ce soit تاع le four، la plaque، la hotte، كامل ندير لكم une démonstration à chaque produit. حاب يقول باللي منا وجاي راح تلقاو بزاف les vidéos في هاد الشأن كما يقولوا، OK. des vidéos détaillées par rapport chaque produit، chaque fiche technique تاعو. la puissance تاعو، لا وين تستعملو، كيفاش تستعملو. كيما هاد la hotte par exemple، دوك حنا مخليين la flamme شاعله، نطفيوها، voilà. كيما هاد la hotte فيها تاني حتى 1 mètre، تسمى الناس اللي عندها العلو. كاين extension. كاين l'extension تاعها par exemple باش تخبي les cheminées تاعك، تقدر تيتيليزيها sans cheminée، avec cheminée. فيها بزاف عفايس، فيها les couleurs تاني. ال four نطفيوه تاني، voilà. machine à laver كيف كيف نوريكم كامل les fonctions تاعها، l'utilisation تاعها، كيفاش الوقت، هادو كامل نوريهم لكم. voilà، هذيك l'extension. au même temps زيدو هاي l'extension تاعها. تاع وقفها برك هكذا، voilà، تسمى تجي فوقها، voilà، très bien. باش يفهموا. ها تسمى كي تحب عندك علو عالي تقدر ديرو directement. Le prix تاني، le prix par rapport، شوف le prix تاع la marque Rosière par rapport les prix اللي يدورو في le marché، par rapport la qualité، c'est شغل راهم بزاف les prix تاعهم ما شاء الله، OK. راهم raisonnables par rapport la marque، par rapport la qualité تاع le produit. Voilà. Prix revendeur disponible. Oui, disponible. تقدر تبعتنا message ولا نعطوا لك les coordonnées تاع الانسان اللي مستكلف بهذه الحكايات، هو اللي يقدر يفيدك. خوتي العزاز، نقول لكم يعطيكم الصحة، يكثر خيركم، بارك الله فيكم على المتابعة وعلى ال partage. نقول لكم في امان الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تلقاو الخير ان شاء الله، راح تلقاونا ب des vidéos جدد ان شاء الله كما قلت لكم chaque jour ولا chaque 2 jours ان شاء الله، ما نطولوش عليكم، ندير لكم une vidéo détaillée على le produit. رابح يقول لكم بقاو على خير. على خير. تقلق رابح، تقلق، الله غالب، رابح تقلق. سالم ثاني قال لكم بقاو على خير، يعطيكم الصحة l'équipe، هادو l'équipe اللي عاونوني دوكا. كانوا معايا في زوج وهم معاونيني déjà في la page وفي les groupes تاعنا. en tout cas يعطيكم الصحة بزاف بزاف، نقول لكم السلام عليكم، سلام.